عليكم السلام. قواك الله نورس. عاد روح، حياك الله، شلونك؟ شنو اليوم؟ والله اليوم يا اخويا عندنا هذا الشانك، هذا كله صيد يعني، وعندنا هذا الخشني هم كله صيد. قواك الله. هذا كل العيون المتابعين عمي. يدلون المتابعين. هاي واحدة، وعندنا هاي هم العيون المتابعين. هاي شانقة، شوفوها شانقة شلونها. هاي العيون المتابعين، هاي واحدة. وعندنا هم هاي هم العيون المتابعين. ها زين، وكله عديد. يا بعد روحي. زين، هذا كله لعيونكم. شوف وين شر مال خشني؟ ها شرايه مال خشني وين عم بلاش؟ ولا جاي نبيع بلاش والزهر. ليه جاي تبيع؟ والله يا اخوي ب3 يا ابو 2.5. ابو علي انا اكسر السوق قريب، جاي يبيعونه كله ب6.